طيب نقول بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بدأت التسجيل أهوت. يعني أتمنى إن شاء الله بس إن النت ما يقطعش أو النور ما يقطعش. بس هو إن شاء الله في رمضان يعني على حسب كلامهم قالوا مش هيقطع يعني. فالله المستعان. طيب أنا هبدأ أشير الشاشة. واللي عنده مشكلة في الصوت، اللي عنده مشكلة في إن هو يشوف، يقول لي، بس يقول لي مثلا في مشكلة عندي إن أنا أشوف أو في الصوت يعني. طيب شباب احنا شايفين كده كلنا محمد دوت ولا مين؟ ماشي. شايفين كلنا كده البرزنتيشن صح؟ محمد هي ثانية بس عشان اقبل محمد. ده طيب اوكي ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. شباب كله شايف البرزنتيشن ولا ايه؟ لو في حد عنده مشكلة يقول لي في مشكلة ما. افتحوا بس المايكات بس عشان تقولوا لي الدنيا معاكم تمام ولا لا، واقفلوها تاني. تمام يا هندسة. طيب محمد تمام. طيب ماشي يا محمد، ماشي يا حبيبي يلا. طيب ماشي يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب خلينا نبدأ بس ايه، نتكلم الأول شوية عن ال الامتحان، وبعدين نتكلم عن المحتوى بتاع الكورس. تمام. خلينا نشوف الأول المحتوى بتاع الكورس. المحتوى بتاع الكورس هو عبارة عن 5 دومينز، 5 دومينات هم صغيرين جدا يعني مقارنة بالسي اي اس اس بي. صغيرين جدا يعني هم يعتبروا كده زي الكورس بتاع السيسب بس مصغر شوية. تمام. هو بيبقى في الأول خالص بيبقى السكيورتي برنسبلز، وبعدين البيزنس كونتينيوتي والديزاستر ريكفري والاكسس كنترول والنتورك سكيورتي والسكيورتي اوبريشن. اكبر واحد فيهم تقريبا هيبقى النتورك سكيورتي، ويعني من احسن حاجه ان هو هيبقى بالنسبه لنا احنا هيبقى كويس جدا. ليه؟ لان احنا في النتورك يعني عندنا باك جراوند كويس، فمش هيبقى عندنا مشكله فيه. آه، من اهمهم دوت ودوت، من اهمهم يعني دول يعني في الامتحان جه منهم اسئله كتيره جدا. طيب هنتكلم دلوقتي عن الدومينز ديت باختصار، وبعد كده هنبدا ندخل بالتفاصيل في واحد واحد. خلينا نتكلم بس عن الامتحان. الامتحان، حد عايز يسأل عن حاجه؟ يلا خلينا نرجع نكمل. ازيك يا محمد، عامل ايه؟ الحمد لله، ازيك يا باشمهندس مع حضرتك؟ الله يخليك، اخرت علينا ليه يا محمد؟ انا اسف بس كان في مشكلة عندي في النت، حليت الحمد لله. طيب اعمل ميوت وخلينا يعني خلينا نبدا من الاول تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب محمد، احنا كنا بنتكلم عن على الدومينز بتاعت المحتوى بتاع الكورس. الدومينز اللي عندنا، اللي, اللي الكورس بيتكلم عنها، هم 5 دومين. اوكي. الدومين الاولاني security principles، والدومين الثاني البيزنس continuity والديزاستر ريكفري، والدومين الثالث الاكسس كنترول، والدومين الرابع النتورك سكيورتي، وبعد كده security اوبريشن. طيب من اكبر الدومينز اللي موجوده في الدومينز هو النتورك سكيورتي. هو كبير لكن يعني احنا هنقدر ان احنا نفهمه بسهوله، لان احنا الباك جراوند بتاعتنا كلنا نتورك، فمش هيبقى عندنا مشكله فيه. من اهم الدومينز اللي بيجي فيها اسئله كتيره في الامتحان السكيورتي برنسبلز والاكسس كنترول، اسف، البيزنس كونتينيوتي والديزاستر ريكفري. تمام.
فدول هنركز عليهم جدا جدا، لان يعني دول تقريبا يعني اكبر سكورز في الامتحان بتيجي من الاثنين دومينز دول. طيب في الاول هنتكلم على الخمسه دومينز دول باختصار، ون يعني باختصار كده نقول كل واحد بيتكلم عن ايه، وبعد كده هنبدأ ان احنا نتكلم عن كل واحد بالتفصيل. بس خلينا الاول نتكلم عن الامتحان. الامتحان هو بيبقى عبارة عن 100 سؤال، تمام، وبيبقى في مدة ساعتين بالظبط. كويس. في تحديين في الامتحان ده. مش مشكلة انك انت تفهم، على فكرة السايبر سيكيورتي من المواد الجميلة جدا اللي انت اصلا هتحب انك انت تفهمها، لكن المشكلة في حاجتين اتنين. اول حاجة في الوقت، انت عندك كل سؤال تقريبا انت معاك دقيقتين او دقيقتين وكام ثانية علشان انك انت تحل، فمش هينفع انك انت تقعد في وقت اكتر من دقيقتين. دي المشكلة الاولانية. المشكلة التانية اللغة. آه، طبعا يعني السايبر سكيورتي والسي اي اس اس بي مشكلتهم ان ما لهمش ضمبات اصلا عشان تتحفظ. لكن يعني ابشركم ان الاسئله في الامتحان بتيجي سهله، يعني ما بتجيش لفه او تيجي معقده. لكن هي كل الحكايه ان هو ممكن تشوف نفس السؤال، مثلا انت بتحل اسئله وتلاقي نفس السؤال جه في الامتحان بس بصوره مختلفه، بس هو. فهو كل الحكايه انك انت لو هتعرف تقرا السؤال وعارف مصطلحات انجليزي كويس، وعارف برضه مصطلحات في السكيورتي كويس، في الكورس يعني، هتقدر انك انت تفهم هو عايز منك ايه. فدي الحاجتين الوحيد، يعني انا ما عنديش مشكله في الفهم. الفهم انت هتفهم اصلا، لكن كل الحكايه بس طريقه السؤال والتركيبه بتاعته هي اللي بتختلف شويه. وممكن يعني تقعد شويه قدام السؤال عشان تحاول تجمع الكلمه نفسها بتقول ايه وهو عايز يقول ايه. انت ممكن لو اتقال لك بالعربي انت هتحل، بس بالانجليزي انت ممكن، يعني على حسب اللغه بتاعتك دي يعني، انت واللغه بتاعتك ساعتها يعني. طيب ال الخمسه دومينز دول باختصار بيقولوا ايه. الدومين الاولاني security principles. كلمه principles security principles يعني مبادئ، يعني بيقول لك شويه حاجات خاصه بالسكيورتي كمبادئ. طبعا المبادئ دي بعد كده هتبدا تعرف ازاي تترجمها تكنيكال، هتقدر ازاي تترجمها على ارض الواقع. لكن لازم يكون عندك المبدأ ده، ومش بس في السكيورتي الخاص بالمنشآت او بالشركات او كده، لا، ده عموما. يعني هي حاجات ان جنرال في حياتك، يعني حاجه مثلا زي الريسك مانجمنت، ازاي تدير ريسك. على فكره الريسك مانجمنت دوت موجود في حاجات كتيره جدا غير السايبر سكيورتي. يعني هتلاقي في البروجكت مانجمنت هتلاقي في حاجه اسمها ريسك مانجمنت وريسك ريجستر، وحاجات برضو بيعرفك ازاي انك انت تتعامل مع الريسك عموما في حياتك اصلا، في بيتك، في اي مكان. فهي مبادئ عامه. م- احنا بنطبقها بعد كده في الشركه بتاعتنا، وممكن نطبقها في الجزئيه الخاصه بالسكيورتي، او نطبقها في الجزئيه الخاصه لو بروجكت مانجمنت. لكن ان جنرال هو المبدأ واحد. فدي في الاول شويه مبادئ كده بيقولها لك علشان تبقى عندك بس المايند سيت بتاعك، ازاي تفكر في كل حاجه بشكل سكيور، او يعني السكيورتي تبقى داخله في كل تعاملاتك او في كل سياساتك او في قراراتك، او اذا كنت هتimplement حاجه في الشركه او كده يعني. طيب بعد كده الدومين الثاني بيتكلم عن حاجه اسمها البيزنس كونتينيوتي والديزاستر ريكفري. باختصار هو بيعرفك ازاي انك انت تقدر انك انت تريكفر نفسك اثناء الديزاستر وبعدها. يعني اثناء الديزاستر ازاي تفضل البيزنس بتاعك شغال والاوبريشنز بتاعتك شغاله، وبعد الديزاستر ما تحصل الكارثه يعني ازاي تقدر ترجع تاني الاوبريشنز والشغل بتاع الشركه بتاعك زي ما كان الستيت بتاعته في الاول خالص، باختصار يعني. والانسيدنت ريسبونس طبعا ده ال- الحاجه اللي بيندرج تحتيها الديزاستر ريكفري والبزنس كونتينيو، وهنتكلم فيها بالتفصيل. طيب الحاجه الثالثه هي الاكسس كنترول
الاكسس كنترول كونسبتس، ده دومين لوحده، وده من اجمل الدومينات، ودومين صغير كده وجميل. وده بيعرفك ازاي وامتى تحط اكسس كنترول عندك في الشركه. يعني كلمه اكسس كنترول، ودي هتيجي منها برضو اسئله كتيره جدا، معناها security، مش ديفايس. مش ديفايس. اي مفهوم للريسك ده ايا كان هو ايه. اوكي، لدرجه ان احنا مش بنعتبر بس الهاكر او الفيروس هم بس الريسك. لا، ده احنا كمان ممكن لو في حد داخل يسرق، انت لازم تحمي من السرقه دي. اه، احنا مش بنحمي طبعا فلوس او حاجه زي كده، لكن انت بتحمي اي حاجه خاصه بالتكنولوجيا عندك في الشركه. يعني فاهمني ازاي؟ بس برضه في الاخر انت مسؤول عنها. فهي ديت باختصار كلمه اكسس كنترول. نتورك سكيورتي، ازاي تسكيور النتورك فقط. يعني ايه الحاجات اللي تجيبها تسكيور بس النتورك. وطبعا يعني هي دي بس مش فيها سكيورتي للنتورك بس، هي فيها حاجات عامه خاصه بالنتورك. من ضمنها يعني ايه او اس اي لايرز، يعني ايه اي بي ادرس. حاجات عامه، يعني حاجات درسناها كلنا او معظمنا يعني درسها. فلدرجه ان انا جالي سؤال في الامتحان بيحكي عن السبنيتنج. فاهمني؟ فده برضو يعني احنا مش هنلاقي تعب كتير في ان احنا بس هو مش جايب كل حاجه في النتورك، يعني لا هو جايب الحاجات البيزكس بس. اخر حاجه خالص السكيورتي اوبريشنز. يعني ايه سكيورتي اوبريشنز؟ ازاي تطبق كل المنظومه دي كلها وتحولها كلها لتكنولوجي. يعني ايه هي البروسيجرز اللي انت هتعملها عندك في الشركه علشان تقدر انك انت تقول انا عندي نظام سكيورد قوي جدا وضد الحوادث وضد الاختراقات وضد كل الكلام ده. فده باختصار الخمسة دومينز اللي إن شاء الله بإذن الله هنبدأ أول دومين عندنا النهاردة، اللي هو السكيورتي برنسبلز. السكيورتي برنسبلز. طيب، خلينا نقول بقى بسم الله. شوف، أول حاجة في أي حاجة بتتكلم عن السكيورتي، خلينا بس عايز أقول لكم على ملحوظة صغيرة في الكورس بتاع السايبر سكيورتي. السايبر سكيورتي هو مش كورس، هو مفهوم. يعني لو تلاقوا في كورسات بتتكلم عن السايبر سكيورتي، لكن غير الكلام ده خالص اللي احنا هنتكلمه النهارده. تمام؟ يعني في كل شركة مطلعة ليها نظام خاص بالسكيورتي ومسميه الكورس دوت سايبر سكيورتي. لدرجة ان في لو سرشتوا على بعض الماتيريال اللي على الانترنت هتلاقوا في كورسات سايبر سكيورتي لكن بتتكلم عن البنتريشن تيستنج والهاكينج والحاجات دي كلها، واسمه برضه سايبر سكيورتي. فالسايبر سكيورتي ده هو مفهوم كبير قوي، وكل شركة من الشركات بتوظفه حسب رؤيتها هي. يعني اي اس سي سكوير حاطه الكورس دوت مسمياه سايبر سكيورتي، لكن في الاخر هو معظمه اداري. يعني ازاي تمانج، ازاي تكنترول السكيورتي سيستم عندك في المؤسسه. اوكي، يعني الموضوع مانجيريال اكتر من ان هو تكنيكال. تمام. دي رؤيه اي اس سي سكوير. في شركات تانية شايفه ان لا، السايبر سكيورتي دوت واحد يقدر يعمل بنتريشن تيستنج، يقدر يعمل حاجات كده خاصه بالهاكينج مش عارف ايه. فبرضه وده اسمه سايبر سكيورتي، فهو مفهوم كبير قوي، وكل شركه بتوظف المفهوم ده على حسب رؤيتها هي. السي اي اي ترانجل او المثلث اللي موجود قدامنا دوت اللي هو اسمه السي اي اي، ده بس مش موجود بس في سايبر سكيورتي، ده موجود كمان في في كورس السي اي اس اس بي. برضه نفس الكونسبت دوت، وموجود في كل ال الكورسات اللي خاصه بالسكيورتي، لان دوت مفهوم السكيورتي من الاخر. هو بيلخص لك السكيورتي في الثلاث حاجات دول. ايه هما بقى الثلاث حاجات دول؟ دوت مثلث. المثلث دوت بيقول لك ان السكيورتي معناها انك تحافظ على الثلاث حاجات دول.
الثلاث حاجات دول. اول حاجه اسمها الكونفيدنشياليتي. يعني ايه الكونفيدنشياليتي؟ يعني السريه. يعني انا لو قدرت احافظ على السريه بتاعت الداتا عندي في المؤسسه او في الشركه، معناها ان انا قدرت ان انا اطبق اول ده. خلي بالكم احنا بنتكلم في دلوقتي ايه؟ في security principles، يعني مبادئ السكيورتي. فمن ضمن مبادئ السكيورتي ان انا احافظ على المثلث دوت. كده انا اقدر اقول السيستم عندي سكيور. المثلث دوت لو في ضلع واحد ما قدرتش احافظ عليه، يبقى انا كده عندي نظام السكيورتي بتاعي فيه خلل. تمام. طب المثلث دوت بيتكون من ايه؟ على راسه طبعا الكونفيدنشياليتي. والكونفيدنشياليتي دي معناها السريه. يعني ببساطه خالص وباختصار، سريه الداتا. انا عندي داتا قدرت احافظ على السريه بتاعتها، يبقى انا كده طبقت اول ضلع من اضلاع المثلث ده. وهنعرف بعد كده ازاي احافظ على سريه الداتا. يعني مش مجرد بس ان انا الداتا عندي وان انا مخبيها لا، ده الموضوع اكبر من كده. طيب عندي الضلع الثاني في المثلث دوت حاجه اسمها الانتجريتي. وخلي بالكم لازم تحفظوها بالشكل دوت وبالمنظر ده. وده من اهم الكونسبت بتاع السكيورتي. الانتجريتي معناها ان انا احافظ على الداتا من غير ما يكون حد قدر يوصل لها ويعمل لها تشينج او التر. اوكي. يعني الداتا عندي not altered، يعني محدش unauthorized، يعني مش مصرح لي قدر يوصل للداتا ديت ويغيرها او يلعب فيها. الداتا زي ما هي بتوصل من سورس لديستنيشن، توصل بالظبط. ده مبدأ او الضلع الثالث. لو قدرت احافظ عليه جنب سرية الداتا، يبقى انا قدرت احافظ برضو على السكيورتي سيستم بتاعي. الضلع الثالث والاخير هو الافيلابيلتي. الافيلابيلتي معناها ايه؟ ان الداتا عندي تبقى افيلابل، بس مش افيلابل على طول لاي حد، لا، افيلابل للناس اللي هم اوثورايزد في الوقت اللي هم مصرح ليهم يدخلوا فيه. يعني انت لو هتشوف معنى الافيلابيلتي كده، معناها انك انت تسمح للناس الدخول على الداتا دي تكون افيلابل في الوقت اللي هم محتاجينها فيه، الناس الاوثورايزد، يعني in a timely manner. تمام. يبقى احنا عندنا confidentiality باختصار. خلوا بالكم ال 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 المصطلحات دي ليها كلام، معنى بالانجليزي. ل- يعني انت مش هتحفظه لان هو هيكون متغير. يعني هو في الامتحان لو بيقول لك we must protect the data that needs protection and prevent access to unauthorized individuals. اوكي. ما تفتكرش انك انت لازم تحفظ الكلام ده بالظبط، لا، انت هتحفظ المعنى بتاعه. لان الكونفيدنشياليتي ديت ممكن تعرفها باي صورة تانية بمزاجك انت، بس تكون نفس المعنى. يعني ممكن تغير الكلمة من الانجليزي ديت لمعنى تاني يكون بيقول ايه المعنى التاني؟ انك انت تحافظ على سرية الداتا، انها ما تطلعش لحد unauthorized. قولها بقى باي شكل انت عايزه، باي جملة انت عايزها. يعني هي مش حاجة ثابتة انك انت تحفظها، لا، افهمها وترجم بالانجليزي زي ما انت عايز. تمام. فالكونفيدنشياليتي معناها احافظ على سرية الداتا. الانتجريتي معناها ان انا احافظ على ان الداتا تكون maintained يعني مصانة. يعني ما حدش قدر ان هو يوصل لها، حد ان اسرايد، خلي بالكم. ما حدش قدر ان هو يوصل لها ويغير فيها. لان في نوع من الاتاك، يعني مثلا زي المان ان ذا اتاك دوت. بيعمل ايه الاتاك دوت؟ هو الراجل قدر يوصل للداتا، لكن في الاخر هي الداتا انكريبتد، هو مش قادر ان هو يفك الانكريبشن بتاعها. فيعمل ايه؟ يبوظها. يبقى يعني ايه؟ خلاص انا مش قادر اوصل لها وانت كمان مش هتوصل لها. مش هتوصل لها، هي هتجيلك بايظه. يعني مثلا مثلا حاجه زي الداتابيز. الداتابيز خصوصا الخاصه في البنوك الخاصه بالعملاء.
دي بتبقى ارصده، يعني الداتابيز ديت العميل قصاده رصيد. انا لو قدرت ان انا اوصل للرصيد دوت كهاكر واقدر اغيره، اعمل له تشينج. شوفوا خلوا بالكم، انا مش هاخد معلومه كأي هاكر بيعمل كده، لا انا هدخل اغير في داتا معين. فكده انا يعني حصل لي بريتش، يعني حصل لي اختراق. هو الراجل ما خدش داتا ليه، لكن هو غير معلومه وسابها في مكانها. فكده الانتجريتي عندي كده يعني فيها مشكله. طيب الافيلابيلتي معناها ايه؟ ان السيستم ده افيلابل. السيستم او الداتا لازم تبقى افيلابل، مش هقول لكم 24 ساعه، لكن افيلابل للشخص الاوثورايزد في الوقت اللي مصرح ليه ان هو يدخل. ترجمها انت بالانجليزي زي ما انت عايز. المثلث ده هو ده معنى كلمه سكيورتي. انت لما تكون راجل بتاع سايبر سكيورتي ورايح مكان، هيقول لك انت بتعمل ايه؟ هتقول له بكل بساطه وباختصار: انا بقدر احافظ على الداتا انها سكيور، not altered, available. هقدر احافظ على الافيلابيلتي بتاعت الداتا والسيستم يعني كمان، واقدر احافظ على الكونفيدنشياليتي بتاعتها، السريه بتاعتها، واقدر احافظ على الانتجريتي بتاعتها. بس انت كده طالما عملت الثلاث حاجات دول، انت كده قدرت انك انت توصل لسكيور سيستم.